حنا مازال ما فهمناش شكون المسؤول عن فتح وغلق الخطوط. راك معايا؟ كما قال زميلي من قبل، قال لك باللي شلغوم العيد دخلت كدائره، دخلت على مستوى محطة خروبه بطريقة ما فهمناهاش. انا واحد ما فهمتهاش. انا واش نعرف؟ انا بصفتي سائق اضافي، normalement كي تدخل دائرة على مستوى المحطة جديده، انا نعرف normalement يدخلوا معاها سائقين جدد. كاين la relève في كاع les domaines، كاين la relève، mais si ويجي نهار وين يحبس بالون. حنا تاني الطاكسي يجي نهار تاني وين الكبير يخرج ويدخل الصغير. حنا الكبير مازال ما خرج والصغير مازال ما صحتلوش jusqu'à مختش. انا كي نلحق في عمري 50 سنة باش تصح لي نولي عندي خط ونولي نخدم بخط تاعي، ماشي خدام عند الناس، normal. ما عندناش مدير النقل، عندنا مدراء في خروبه، عندنا واحد 20 مدير في خروبه، وهو يدخل، هو يخرج، هو يبدل، هو يدير واش يحب. وانا بصفتي شريك اجتماعي، ما يعيطولنا، ما يحوسوا علينا.